Le premier exemple اللي غنشوفو هو l'exemple ديال واحد le système constitué ديال واحد le roue la roue بحال هكا والسونتر ديالها هو G والسونتر de masse ديالها والغيون ديالها هو R وعندها G دلتا bien sûr. دونك هي رويضة بحال هكا غادية كدور ومحطوطة في بلان انكليني بواحد لونغل الفا، وهذا هو لاكس اكس وهذا لاكس ايكغيك، وهذه هي سيتوياسيون اللي عندنا هنا. دونك هذا هو لو بوين جي وهذا لو بوين دو كونتاكت هنا غنسميوه اي، وغنقولوا باللي بغينا ليكواسيون دو موفمون ديال هذا لو سيستيم هذا. اول حاجه خاصني لي فورس لي ابليكي ليه. غنقول باللي عندي فروتمون باش نعقد شويه ليتود. دونك الحاجه الاولى هي البوا، ها هو البوا هنايا. الحاجه الثانيه هي لي فروتمون. لي فروتمون فيهم دو فورس. لا فورس الاولى هي لا كومبوزونت نورمال، ولا كومبوزونت الثانيه هي لا كومبوزونت طونجونسيال اللي غتكون هكا ميل الجنب. دونك هادو هما لي فورس اللي كاينين، وهادي بيان سور الا جمعتها مع هادي غتعطينا لا رياكسيون ديال لو سول ولا لي فورس دو فروتمون اللي هما ار. دونك عندنا دو فورس وعندنا لو سيستيم هو اون رو. هاد لا رو هادي ممكن تدور على راسها، ولا روتاسيون غنكاركتيريزيوها بواحد لا فيتيس انغولار اللي كاركتيريزي بفي. دونك في بوين هي الفيتاس دو روتاسيون، وغنقول باللي راه هاد الرويضه هادي كدور لهاد الجهه هادي باوميغا، وغنسيبوزي مثلا باللي اوميغا ايكال كونستونت. دونك راه هي في بوين. وهكا نقدر نكاركتيريزي السيستيم ديالي. دونك واحد الرويضه كدور بواحد الفيتاس اونغولار اوميغا كونستونت اوتور ديال لاكس او زد اللي دايز من الجي. دونك هاد جي دلتا اللي كاين هنا راه هو نقدروا نديرو جي دلتا جي ولا جي او زد بحال هكا اللي دايز من الجي بيان سور. دونك هادو كيكونوا معطيين اصلا. دابا بغينا ليكواسيون دو موفمون. وحده من لي ميثود هي الميثود اللي شفنا هي نديرو ل التيوريم دو لا ريزولتونت سينيتيك ولا ديناميك. دونك البي اف دي، البي اف دي هنايا غيكون عندنا لا ماس فوا لاكسيليراسيون ديال الجي بارابور ا ار ايكال ا بي بلس ار. وبيان سور هذه الا درنا ليها البروجيكسيون على لي دو فيكتور ديال الباز اكس او اي، غنلقى بلي ام اكس دو بوين ايكال موان تي بلس ام جي سينوس تيتا سينوس الفا زعما. و لا كومبوزون ليكواسيون الثانيه هي ان ان هي ام جي كوس تيتا كوس الفا زعما. دونك لي زانكونو انيسيال ديال البروبليم شنو هما؟ ما عنديش اكس، ما عنديش تي، وما عنديش ان، وما عنديش في en fonction de temps ما عنديش. دونك خاصني نلقى هادو. اول حاجه كنلقاها هي ان، ها هي عندي لا ماس عندي جي عندي الفا. دونك راه ان هي ام جي كوس الفا. دونك كتبقى لي هاد ليكواسيون هادي اللي كتعطيني اكس دو بوين. هادي ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر ولكن فيها دو زانكونو، فيها تي وفيها اكس. دونك ما كافيانيش هادي، خاصني شي ايكواسيون واحده اخرى. نقدر نقول غنجرب التيوريم دينيرجي سينيتيك مثلا، ولا نديرو تيوريم دو مومون سينيتيك اللي باين هنا. تيوريم دو مومون سينيتيك نقدر نقول باللي عندي نقدر نابليكيها في الجي ولا في اي بحال بحال. ديروها في الجي حيت هي سهله. ال جي بارابور au temps R égale à le moment par rapport au G ديال P plus le moment par rapport au G ديال R. المومون ديال G راه هو جي جي فيكتوريال بي هذا، حيت عندي جي هنايا هو البوان اللي كيكون الاول، والثاني هو البوان دابليكاسيون ديال هاد لا فورس اللي هي جي
appliquer G. Plus euh, GI, la force R qui appliquée sur le point de contact. قلنا راه I شنو هو عندي سفير بحال هكا وعندي الأرض هكا دونك هذا هو البوان I ديالي وهادي G. دونك GI فيكتوريال R وهكا نقدر نلقى أن لو مومون غيبقى GI لا ديستونس راه هي R والفيكتور راه Y و فيكتوريال R اللي هي فيها N EY moins T EX. Donc, il a le produit vectoriel là, Y مع Y0, Y مع EX. غادي يعطينا EZ. Donc, غادي يعطينا moins RT plus RT EZ. Y مع EX غادي يعطينا moins EZ. مع les deux moins يعطينا moins. بقى لنا L ديال G. L ديال G قلنا الديفينيسيون جينيرال ديال L ديما هي GG vectoriel M la vitesse ديال G par rapport à R plus J delta fois oméga. قلنا كاين GG حيت هذا كاين هنا دونك هذا غيمشي لزيرو دونك غيبقى لينا غير جي دلتا فوا هاد اوميغا هاد اوميغا هادي كيفاش غنلقاها غنتبع هاد الفيكتور هاد فيه دابا اوميغا راه هي فيكتور انستونتاني دو روتاسيون اش كتعطينا لا فيتاس دو روتاسيون لا نورم ديالها كتكون الفيتاس دو روتاسيون دونك ها هي غندير فيه بوان مثلا ولا اوميغا بحال دونك عندي فيه بوان في بوان الحاجه الثانيه هي لا ديريكسيون واش مع او زد ولا مع موان او زد هنا لو فيكتور زد راه خارج حيت الا مشيت درت من اكس لاي غنلقى بلي زد خارج دونك زد خارج وفي الا درت مع في غتعطينا بلس او زد الا درت لا ريغل دو لا مان دروات ودرت في نفس لا ديريكسيون ديال في غنلقى بلي راه لا بوس كتعطينا زد دونك راه مع بلس او زد دونك هذا غيعطينا او زد وهكا نقدر ندير الديريفي ديال هادي وغيلقى بلي جي دلتا في دو بوان ايكال ا موان ار تي دونك الديريفي ديال هادي ايكال هادي دونك هادي ليكواسيون الثانيه اللي عندي دونك تيوريم دو مومون سينيتيك عطاتنا هادي والاخرى عطاتنا هادي وهادي دونك قلنا عندي 4 لي زانكونو ان هاني لقيتو بقات لي هادي وهادي وهادي دونك خاصني ايكواسيون وحده اخرى كاين اللي غيقولوا ودي ابليكيو التيوريم الثالثه اللي هي تيوريم دينيرجي سينيتيك دونك تيوريم دينيرجي سينيتيك اش كتقول لنا باللي الديريفي ديال الانرجي سينيتيك هي البويسونس ديال لا فورس دونك الديريفي ديال الانرجي سينيتيك ديال السيستيم بارابور ا تي ايغال لا بويسونس ديال لي فورس اكستيريور البويسونس ديال لي فورس عندنا البويسونس ديال بي بلس البويسونس ديال ار نقدر نحسبوهم نبداو بالانرجي سينيتيك سهله الانرجي سينيتيك دو اس ديال solide par rapport à R هي 1 demi قلنا 1 v carré ديال G par rapport à R plus 1 demi G delta oméga carré la vitesse ديال G قلنا هو x point carré والفيتاس و G اوميغا قلنا في بوان كاري وهكا غنلقاو الانرجي سينيتيك البويسونس ديال بي مثلا نستعملو ديك الفورمول اللي قلنا راه كناخدو الفيتاس ديال شي بوان بارابور ا ار سكالير لا فورس بلس الفي بلس اوميغا ديال solide بارابور ا ار فيكتوريال سكالير تمام المومون بارابور لنفس البوان ديال لا فورس اور هنا إنا بوان غناخدو غنشوفو المومون ديال بي قبيله فاش درنا جي قلنا ايكالا زيرو درنا جي فيكتوريال بي دونك غناخد البوان هو جي نيتي دونك هنا غندير جي وهنا جي
وهذا الجي هذا راه زيرو، انا عارفو زيرو حسبناه قبيله. دونك كيبقى هذا مع هذا. الفيتاس ديال الجي راه اكس بوان او اكس سكالير بي. بي هنايا راه عنده دو كومبوزونت، دونك راه عنده كومبوزونت سويفون او اكس و سويفون او يكغيك. دونك غتكون عندي ام جي سينوس الفا او اكس بلس ام جي كوس الفا او يكغيك. وحده فيهم فيها موان، دونك نسيت واحد موان قبيله هنا. دونك يكغيك هي اللي فيها موان، دونك يكغيك فيها موان، دونك هادي اللي فيها موان هنا. دونك هنا كاينه موان سكالير. بيان سور يعطينا ان البويسونس ديال بي راه هي اكس بوان ام جي سينوس الفا. دونك هادي البويسونس ديال بي. البويسونس ديال ار، البويسونس ديال ار كنا كناخدو الفيتاس ديال شي بوان بارابور ل ار سكالير ار بلس اوميغا ديال solide بارابور ا ار سكالير لو مومون بارابور لنفس البوان ديال ار. اور راه نقدر ناخد جي كيما قبيله، ونقدر ناخد اي حيت لو بوان دابليكاسيون راه هو اي. دونك غناخد اي باش المومون يكون زيرو، وهكا غناخد اي هنايا، غناخد اي هنا. نقدروا نديروها بالجي ولا نقدروا نديروها باي، راه بحال بحال. الفيتاس ديال اي دونك هذا دابا راه زيرو. علاش زيرو؟ حيت غيكون اي اي فيكتوريال ار. اي كتجي من هادي، واي الثانيه هو البوان دابليكاسيون. البيسونس ديال ار كتبقى لينا الفيتاس ديال هادي. هاد الفيتاس هادي قلنا كنستعملوا ديك الريلاسيون ديال لي فيتاس. دونك هي الفيتاس ديال جي بارابور ا ار بلس اوميغا فيكتوريال جي اي. كلشي هادشي سكالير ار، و ار حتى هو نقدر نغومبلاسيه ب ان بلس تي، وهكا نقدر نحسب هادي. شنو هي الفيتاس ديال جي؟ راه هي اكس بوان او اكس بلس هذا قلنا في بوان او زد فيكتوريال جي اي. نقدر نشوفوا الشيما جي اي قلنا راه استعملتها هنا، دونك هي موان ار او يكغيك موان ار او يكغيك عاد سكالير. قلنا ان راه سويفون او يكغيك تي راه سويفون موان او اكس، موان او اكس. وهكا غتبقى لينا البويسونس ديال ار شنو هي. إلا حسبت هذا مع هذا، دونك هذه اش غتعطينا؟ غتعطيني في بوان ار او زد مع او يكغيك غيعطيني موان او اكس، مع الاخر غيعطيني بلس او اكس، دونك غتكون بلس. دونك بجوج غيكون سويفون او اكس، دونك غيبقاو غير مع تي حيت سكالير. دونك غتبقى موان تي فاكتور دو اكس بوان بلس في بوان ار هي البويسونس. دونك الديريفي ديال هادي ديال الانرجي سينيتيك اللي فيها دو تيرم ايكالا البويسونس ديال بي اللي هي هادي بلس البويسونس ديال ار اللي هي هادي. نحاول نكتبها هنا. الديريفي ديال الانرجي سينيتيك غتعطينا الديريفي ديال اكس بوان، دونك هي ام اكس بوان اكس دو بوان بلس جي دلتا تاني في بوان في دو بوان égal à x point mg sinus alpha moins t x point plus phi point r. كنشوفوا juste les termes. des termes فيهم phi point, des termes فيهم x point. factoriser les termes اللي فيهم x point ou les termes اللي فيهم phi point. donc x point شنو هي les termes اللي فيها mx de point وكاين هذا اللي هنا، دونك غتولي moins mg sinus alpha وغتكون بلس تي. وفي بوان إلا فاكتوريزينا بها نلقاو جي دلتا في دو بوان بلس تي ار. هادشي كامل إيكالا زيرو. وكنلقاو لي دو زيكواسيون اللي لقينا قبيله.
هذه لقيناها بالتhéorème de moment cinétique. Là, théorème de la résultante cinétique. هذه هي اللي كنا لقيناها بالتhéorème de moment cinétique. ها هما هنايا. ها هي الثانية وها هي الأولى. دونك théorème d'énergie cinétique راه مازال تناولو غير عطاتنا دوز إيكواسيون غير مجموعين. لا somme ديال لي دوز إيكواسيون اللي عطاتنا كل وحدة في إكس بوان ديالها. ديال تي ار سي عطاتنا في إكس بوان وديال تي ام سي عطاتنا في بوان. دونك مازال تناولو. يعني انه عندي جوج لي زيكواسيون وهما اللي خاصني نبدا منهم باش نلقى السوليسيون ديالي. آه، اوكي. دابا غنعاود نكتبهم. دونك خاصني كونديسيون اخرى غنعاود نكتبهم باش انه يكون عندي كيفاش ندير ليها. دونك عندي ام اكس دو بوان ايكالا ام جي سينوس الفا موان تي، وعندي جي دلتا في دو بوان ايكالا موان ار تي. هاد ار هذا غايو. دونك لي زانكونو اللي عندي في وعندي تي، عندي تي تاني هنا وعندي اكس هنا. دونك 3 زانكونو عندي غير جوج لي زيكواسيون. دونك خاصني ايكواسيون واحده اخرى. ليكواسيون الثانيه منين غتجيني من لي فروتمون، حيت عندي فورس دو فروتمون هنا. حيت كل ما كانش عندي لي فروتمون ما غاديش تكون عندي تي. دونك هذيك كتغوبريزونتي لي فروتمون سوليد. دونك غنستعمل لي لوا د كولومب اللي كنا قلنا قبيله. لي لوا د كولومب باش كتقول لي حسب لينا الفيتاس دو غليسمون. الفيتاس دو غليسمون ديال السوليد بارابور لو سول ديال اللي عندنا قلنا راه هي الفيتاس ديال اي. كان عندنا بحال هكا. دونك كانت عندنا سيركل هكا، كان عندنا جي هنايا و اي هو البوان دو كونتاكت. دونك هادي هي اللي كان اكس وهذا اللي كان y. دونك هي الفيتاس ديال اي ابارتيان للسوليد بارابور ل R moins الفيتاس ديال اي ابارتيان لو سول بارابور ل R. دونك كنسبوزي بلي هاد اي هذا راه بوان داخل السوليد وانه بوان داخل السول. هادي ايكالا زيرو حيت لو سول راه فيكس في الريفيرونسيال ار. دونك كتبقى لينا غير هادي. وهادي هي اللي حسبنا قبيله فاش قلنا بلي راه هي في جي بلس اوميغا فيكتوريال جي اي. لقينا فيها قبيله اكس بوان بلس ار في بوان في اكس. فين لقيناها بالضبط؟ ها هي هنايا. ها هي هنا. ها هي. دونك هي هادي اللي هنا. هي x point plus r phi point x. Donc, dit la vitesse de glissement. Donc, on a deux cas. Le cas l'oul, le cas 1, où on a la vitesse de glissement égale à 0. Donc, ما عندناش glissement. كيقولوها في l'énoncé بأنه عندنا glissement ولا ما عندناش. إلا كان عندنا glissement. إلا ما كانش عندنا glissement. Donc, pas de glissement. بما أنه ما عندناش glissement, donc راه x point راه هي moins r phi point. بما أن la vitesse de glissement 0, هذيك كتعطينا la relation delta. Il a atteint la relation delta, donc x de point, il y a moins r phi de point. وهذه كتعطينا une solution ديال هذا. Donc نقدر نقول بلي راه mx de point égale à mg sinus alpha moins t et g delta هذيك phi de point remplacée par x de point sur r. Donc تعطينا x de point égale à plus r carré t. وهكا نقدر نغومبلاسي مثلا اكس دو بوان هنا ولا تي نغومبلاسيها بلوتر كوتي. كنبغيو اكس حيت هو السوليسيون. الا لقيت اكس دو تي غنلقى اكس وهكا غنلقى فيه. ولكن المهم غنقلب على تي باش نفيريفي الكونديسيون ديال هادي. غنغومبلاسي اكس دو بوان هنا. دونك غتعطيني ام ار كاري تي على جي دلتا ايكالا mg sinus alpha moins t. Donc, dire تعطينا أن t égale à mg sinus alpha على mr carré sur g delta plus 1. Donc, هذه هي t. وكي لقينا n قبيلة
لقينا أنه n هي هنايا هي هنا لقينا n هي mg cos alpha. دونك غنكتبها هنا. دونك لقينا أن n égale à mg cos alpha. Or la loi de Coulomb كتقول لي بلي راه t راه خاصها تكون صغير من او ايغال مو اس فوا ان. تي هي عندي و ان هي عندي. دونك راه الا بغيت نكتبها هكا غنلقى بلي ام جي سينوس الفا على هاد ام ار كاري سور جي دلتا بلس ان صغر من مو اس فوا ام جي كوس الفا. وهكا غنلقى طونجونت الفا شحال خاصها تكون. طونجونت الفا راه خاصها تكون صغر من 1 plus mr carré sur g delta. Donc, هذه هي الكونديسيون ديال الفا باش يكون roulement sans glissement. لو كا الثاني هو لو كا ديال الجليسمون. لو كا 2 هو انه تكون الفيتاس دو غليسمون ديفيرون زيرو. الا كانت لا فيتاس دو غليسمون ديفيرون زيرو دونك لا لوا دو كولوم باش كتقول لي بلي تي راه هي مو فوا ان. دونك وهذه كتعطينا غولاسيون. دونك ان تي راه هي مو ام جي كوس الفا. دونك انا هذه ديما عندي صافي. ودابا بما انه عندي تي راه نقدر نكومبلاسيه هنا وهنا. وهكا غنلقى اكس دو بوان في دو بوان. وهكا غنلقى ايكواسيون ديفيرونسيال اللي فيها غير فاريابل لوحده وكنانتيغريها عادي. دونك هذا لو كا ديال لي فروتمون بالنسبه لي سوليد. دونك هكا كنديرو كنابليكيو لي تيوريم. دونك راه غير ابليكاسيون عاديه ديال لي تيوريم. وهادو هما لي غولاسيون اللي كنستعملو اون جينيرال في لا ميكانيك دو سوليد.